السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد من سلسلة Apprendre le français في القناة Apprendre avec Selma. من بعد ما شفنا الحروف اللغة الفرنسية وكيفاش كيتنطقوا والفرق ما بين لي كونسون et les voyelles، اليوم قررت بأنه ندخلوا في الصرف ديال أفعال تاعت اللغة الفرنسية. اليوم غادي نشوفوا la conjugaison du présent de l'indicatif pour les verbes du premier groupe. يعني الحاضر، الصرف ديال الحاضر الأفعال ديال المجموعة الأولى. على بركة الله. alors باش نحطكم في الصورة، عندنا ثلاثة المجموعات كيتقسموا فيهم جميع الأفعال ديال اللغة الفرنسية. كاينين ثلاثة المجموعات 3 جروب. كاينين 6 تاع الصيغ، يعني 6 مود، 6 تاع الصيغ ديال الصرف، 6 مود de conjugaison. عندنا l'indicatif, le subjonctif, l'impératif, le conditionnel, l'infinitif et le participe. نعاودهم: indicatif, subjonctif, impératif, conditionnel, infinitif et participe. اللي غادي يهمنا في الدرس تاع اليوم هو لو مود انديكاتيف اللي نقدروا نقارنوه بالصيغه الدلاليه في اللغه العربيه الفصحى. هاد لو مود هذا اي كومبوزي دو 8 temps، 8 تاع الازمنه، وكل يعني 8 الازمنه فيهم 4 كي سون سامبل. لي طون سامبل يعني ازمنه بسيطه اللي هو لو بريزون، l'imparfait, le futur simple et le passé simple. Le futur simple ou là le futur et le passé simple. نعاودهم: le présent imparfait, le futur simple et le passé simple. وكاينين 4 اخرين qui sont des temps composés، يعني أزمنة مركبة، وهو ما le passé composé, le plus que parfait, le futur antérieur et le passé antérieur. Le passé composé, le plus que parfait, le futur antérieur et le passé antérieur. اللي كيتستعمل كتير هما le présent, l'imparfait et le futur في les temps simples ou le passé composé في les temps composés. الأزمنة الآخرين نقدروا نلقاوهم ولكن بلوس في des œuvres littéraires، يعني في الأدب الفرنسي غنلقاو لو باسي سامبل، غنلقاو لو بلوس كو بارفي، غنلقاو لو فيتور انتيريور ولو باسي انتيريور. ولكن في الايام العاديه، يعني في الهضره ديال كل نهار، كنلقاو بلوس لو بريزون، لامبارفي، لو فيتور اي لو باسي كومبوزي. ندوزو دابا نشوفو les personnes. Donc, les qui goul sarf, tegoul ضمائر. Donc, qui dit conjugaison dit personne. هاد les personnes هادو اللي هما je ولا le j apostrophe. j apostrophe غادي يستعمل مثلا إذا كان le verbe ولا الفعل تيبدا بune voyelle. ما يمكنش لينا نديرو je يعني نديرو un e ونتبعوه une autre voyelle. Donc كنديرو j apostrophe. Donc أنا، tu اللي هو نتا ولا نتي، il هو، elle هي، on حنايا، nous حنايا. يعني هذاك لو on نقدروا نستعملوه باش نغمبلاسيو nous، الضمير nous. vous نتوما، il في الجمع اللي هما اللي هي هما، و elle في الجمع اللي هما هن، بحال في اللغة العربية هن. دونك نعاودهم: je, tu, il, elle, on, nous, vous, il et elle. ندوزو دابا نشوفو. كنت قلت لكم بانه كاينين 3 تاع المجموعات اللي كيتقسموا فيهم الافعال في اللغة الفرنسية. alors اليوم غادي نشوفو الافعال ديال المجموعة الاولى اللي هما les verbes qui finissent par un ER، اللي كيساليو ب un ER. عطيت هنا أمثلة: manger هي الأكل، danser يعني الرقص، nager السباحة، etc.
كأفعال، يعني manger أنا آكل، danser je danse أنا أرقص، nager je nage أنا أسبح etc. يعني كاع الأفعال اللي كيساليو ب ER في الآخر هما أفعال من المجموعة الأولى. الاستثناء الوحيد اللي كاين في اللغة الفرنسية في هذه المجموعة هو الفعل aller، le verbe aller اللي هي تمشي شي بلاصة، le verbe aller اللي كيسالي بان ER، يعني لا تيرمينيزون ديالته هي ER، ولكن هذا ماشي فعل ديال المجموعة الأولى بل المجموعة الثالثة. وغادي نشوفوا في درس لاحق كيفاش كنصرفوا الأفعال من المجموعات الثانية والثالثة. دونك كيفاش كنصرفوا الأفعال اللي كيساليو ب ER في présent de l'indicatif، يعني في الحاضر في الصيغة الدلالية. ملي كنستعملوا الضمير جو غادي يسالي لينا ب E، tu غيسالي ب ES، il elle et on غيسالي ب E، nous غيسالي ب ONS، vous غادي يسالي ب EZ، il et elle في الجمع غادي يسالي ب ENT. هذا خاصو يتحفظ كما محطوط. je E terminaison E، tu ES، il E، elle E، on E، nous ONS، vous EZ، il ENT، elle au pluriel bien sûr ENT. إلا خدينا مثلا le verbe sauter اللي هو تنقز، le verbe sauter donc ملي غادي نصرفوه quand on le conjugue تنقولوا je saute. donc لاحظوا معايا هنايا la terminaison est un E، je saute، tu sautes ES، il saute E، elle saute E، on saute E، nous sautons ONS، vous sautez EZ، il saute au pluriel في الجمع ENT، elle saute في الجمع ENT. Un autre exemple, ranger هي كنجمع شي حاجة. le verbe ranger، je range E، tu ranges ES، il range E، elle range E، on range E، nous rangeons ONS، vous rangez EZ، il range ENT، elle range ENT. بهذا غادي نكونوا وصلنا لنهاية الدرس ديال اليوم. نتمنى يكون فاتكم. ما تبخلوش بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد في القناة. وإلا عندكم شي سؤال ولا شي اقتراح خليوه ليا في الكومنتير وغادي نجاوب عليه. Et ونتلاقاو bien sûr في un autre cours باش نكملوا هاد السلسلة تاعي. Je vous souhaite une très bonne journée. Slama.